اذا مشروع غرجبيلات رانا رابحين 100% الحمد لله في السكك الحديديه، بينما في المنجم غرجبيلات للاسف الشديد مشروع غير مربح، غير مربح تماما. هذا من الناحيه الاقتصاديه. الان نرجع لكم من الناحيه الاستراتيجيه السياسيه الامنيه اللي انا هذه تهمني، وكنت من قبل نتكلم عليها ونقول يا ناس خطونا من مشاكل، خطونا من مشاكل، خطونا من مشاكل. لماذا؟ ما يجب ان يعرفه الشعب الجزائري ويعرفوا خاصه الشباب انه في 1972، لانه غرجبيلات، منجم غرجبيلات تم اكتشافه مثل ما قال الاستاذ في 1952 53. المعلومات اللي عندي 53 اكتشفاته فرنسا، الاستعمار الفرنسي اكتشف انه، لكن دار دراسات لقاه باللي يكلف بزاف، قال خلي عليه، يعني مخزون استراتيجي خلوه نحتاجوه. 52 53 هذه قبل الثوره، يعني كانت فرنسا دايره في بالها باللي الجزائر فرنسيه خلاص. اكتشفوا الحديد قال خلي عليه، حطوا قاعده عسكريه تحرس المنطقه وخلاوه. في 1972 بعد الاستقلال القوات الفرنسيه كانت ما زالت في تندوف، كانوا ما زالوا في المنجم بومدين. لما قرر تأميم المحروقات وتأميم المعادن والمناجم وكذا والغاز والبترول، أمم معاهم هذيك كل يعني اتصل بالسلطات الفرنسية قال لهم باللي غرجبيلات تخرجوا منه منطقة هذيك تندوف وبشار ما نقبل حتى واحد. الفرنسيين وش يديروا؟ استعمار الفرنسي يروح مباشرة للحسن الثاني، يبعثوا خبراء تاعهم للحسن الثاني يقولوا شوف، مادام قبل ما ترسم الحدود مع الجزائر مازال ما رسمتوش الحدود، غرجبيلات راه فيها كنز حديد وفوسفات وكذا وكذا، لازمك تدخل في صراع مع بومدين وتطلب حقك. قال احنا هذا غرجبيلات راهي تاعنا، لازم احنا ندو غرجبيلات وكذا وكذا. وبالفعل بومدين 72 دخل في نقاش وفي مشاكل وفي مفاوضات عسيرة جدا مع الحسن الثاني، لأن الرئيس بومدين رحمه الله برحمته الواسعة كان إنسان ذكي وعنده حكمة وعنده خبراء وعنده مستشارين، ما عندوش حاشاك مزوايل، عنده مستشارين رجال دولة. الجماعة قالوا له لازمنا نديروا خطة. وشني؟ الجماعة راهم عينهم الحسن الثاني وجماعته راهو عينهم في المعادن اللي راهي ثم الحديد، اللي راهم الفرنسيين قالوا لهم، لأنه احنا عندنا مخابرات لعبت دور، قال بلي راهم الفرنسيين راهم حرشوا علينا، حبوا يحرشوا الحسن الثاني على هذا غرجبيلات وحبوا يديروا لنا فتنة ما بينه وما بين المغرب. في ذاك الوقت 1972 لم تكن توجد الصحراء الغربية، اصلا اسبانيا مازال ما خرجتش. اسبانيا كانت راح تخرج وكانت تتفاوض مع المغرب انها تسلم لهم الصحراء وتخرج، يعني الصحراء الغربيه لم تكن موجوده، البوليزاريو لم يكن موجود. كان ممكن حركه سياسيه تناهض قبائل هكذا، تناهض الاستعمار الاسباني، لكن كتيار سياسي وكقوه سياسيه ما كانش موجود. هذه 72. اذا بومدين وش يدير؟ يتصل بالحسن الثاني يقول اروح نتفاهم، اروح نتفاهموا نديروا طاوله كما يقول لك مفاوضات. تفاوض مع الحسن الثاني، قال له منطقه غرجبيلات هذه تندوف ارض جزائريه 100%، ما تهضرش معايا ما نناقشكش، هذه ارضنا احنا جزائر، لكن احنا نديروا حاجه معاك مليحه. واش هي؟ نديروا معاك شركه جزائريه مغربيه تستثمر في الحديد في غرجبيلات، نديروا شركه جزائريه مغربيه ونقبوا على الحديد هذا ونخرجوا الحديد، والحديد اللي نخرجوه نقسموه مع المغرب 50%، احنا نص وانتم نص، بشرط انه الحديد نخرجوه على الموانئ اللي هو كاين من ميناء طنطا ولا اسمه المغربيه، ميناء جاي في المحيط، نخرجوا الحديد من المحيط. الحسن الثاني قالوا اوكي، الحديد نخرجوه من غرجبيلات ندوه قريب المسافه، خلينا تديه لوهران ولا تديه يعني فوق المستغانم، ندوه للمحيط مسافه اقل، وكاين سكك حديديه في المغرب. قال له وانا ندير سكك، يعني المغرب هي اللي تدير السكك الحديديه من الحدود الجزائريه الى الميناء، المغرب هي اللي يديروا، احنا نعطوهم الحديد الخام نبيعوه ونقسموا، يعني نولي الجزائر شركه شركاء مع المغرب في الفائده مش في راس المال. سمعوا التخطيط مليح مليح. بومدين قال للحسن الثاني، قال له نولي مشترك انا وياك في الحديد غرجبيلات في الفائده مش في راس المال، بمعنى انه الارض جزائريه 100%، ما تناقشنيش، حدود جزائريه ونحط العسكر ما تهضرش معايا، لكن الثروات الموجوده الباطنيه الحديد نقسم معاك، نعطيك نص وانا نص ونخرجوه من الميناء تاع المغرب. حسن الثاني يتشاور كذا كذا، قال يا اوكي انا واش ندير بالارض الصحراء، المهم ندير الحديد، انا يهمني الحديد ندي 50%. داروا اتفاق، ورا الاتفاق هاوين، اتفاق هاوين. الاتفاق واش راهو؟ اذا كان تقدروا تقراه نقراه لكم انا. ان رئيس الحكومه رئيس مجلس الوزراء بناء على تقرير وزير الشؤون الخارجيه
وبمقتضى الأمر رقم كذا وكذا وبناء على يأمر بما يلي. المادة الأولى: يصادق على اتفاقية التعاون المبرمة ما بين الجزائر والمغرب من أجل استثمار منجم غارج بيلات، والموقعة في الرباط في 3 جمادي الأول عام 1000 لا أنا نقرأ لكم الصفحة الثانية، السنة هذه راهي الصفحة الأولى راهي قدامكم، اسمحوا لي. الصفحة الثانية اللي نقرأ فيها نعود نرجع. قلت: يصادق على اتفاقية التعاون المبرمة ما بين الجزائر والمغرب من أجل استثمار منجم غارج بيلات، والموقعة في الرباط في 3 جمادي الأول عام 1392 الموافق ل 15 يونيو سنة 1972، وتنشر في الجريدة الرسمية للجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية. هذا اللي ماضي عليها بومدين الله يرحمه، التحت ماضي عليها جلالة الملك ملك المغرب، فخامة رئيس مجلس الثورة كذا كذا كذا، تطبيقا للاتفاق التاريخي الحاصل في تلمسان في ربيع الأول 1900 الموافق 27 ماي سنة 1970 بين جلالة ملك المغرب وفخامة رئيس الجمهورية رئيس مجلس الثورة رئيس مجلس وزراء الجمهورية الجزائرية، وحرصا منا على تمتين الروابط بين البلدين وخاصة في الميدان الاقتصادي، ونظرا لأن الجزائر هي مالكة، اسمعوا مليح، ونظرا لأن الجزائر هي مالكة منجم حديد غارج بيلات الموجودة في ترابها والخاضع لسيادتها الكاملة والشاملة، ونظرا لأن المغرب يتوفر بواسطة ترابه خاصة على إمكانية لتصريف معدن، يعني لنقل تصريف معدن حديد غارج بيلات وشحنها عن طريق ميناء مغربي يقع على شاطئ المحيط الأطلسي، يقرران في إطار استثمار منجم غارج بيلات أن يعمل على تضافر جهودهما، وأن يتعاون وفق أفضل الشروط الاقتصادية، وأن يبادر للعمل في أقرب الأجال. وبناء على ذلك عينا مفوضي هما: المفوض الأول سعادة السيد أحمد الطيبي بن هيمة وزير الشؤون الخارجية للمملكة المغربية، ومن الجانب الجزائري سعادة السيد عبد العزيز بوتفليقة وزير الشؤون الخارجية للجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية، اللذين بعد أن تبادل وثائق تفويضهما المعترف بصحتها صيغة قانونية اتفقا على المقتضيات التالية. وش اتفقوا؟ يتم عند دخول هذه الاتفاقية حيز التنفيذ وفي أقرب الأجال تأسيس شركة جزائرية مغربية لاستثمار منجم غارج بيلات، ويشار إليها فيما يلي باسم الشركة الجزائرية المغربية وبأحرفها الأولى شين جيم ميم. المادة الثانية: تقوم هذه الشركة بالمهمة التالية: نقل 700 مليون طن من معدن حديد غارج بيلات بواسطة سكة حديدية من المنجم حتى ميناء الشحن، وشحنها على البواخر وتسويقها، وتقوم الشركة بنفسها عند الاقتضاء بعملية النقل البحري، وفي حالة ما إذا تقرر القيام بإلغاء أو بإغناء المعدن تقوم الشركة بهذه العملية في الأماكن الملائمة لذلك. ثانيا: القيام بجميع الدراسات الفنية والاقتصادية والمالية المتعلقة باستخراج معدن الحديد. المادة الثالثة: السعي للحصول على كل وسائل وكذا وكذا وكذا. المادة اللي قبلها وش تقول؟ يصادق على هذه الاتفاقية. وش يقول؟ يقول: وبناء على التصريح الجزائري المغربي الصادر في الرباط، وبعد الاطلاع على المعاهدة المتعلقة بخط الحدود، هنا راهم يتكلموا عن الحدود الجزائرية المغربية الموقعة بين المادة الأولى: يصادق على المعاهدة المتعلقة بخط الحدود القائمة بين الدولة المغربية والدولة الجزائرية، والموقعة في الرباط بتاريخ 3 جمادي الأول 1392 الموافق ل 15 يونيو سنة 1972، وذلك وفقا للخرائط من رقم 1 إلى غاية 15 المرفقة بهذه المعاهدة، والتي تشكل جزء لا يتجزأ منها، وتنشر هذه المعاهدة في الجريدة الرسمية للجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية. ومن جهة المغربية نفس الشيء يعترف بهذه الحدود. إذا عندنا زوج اتفاقيات ما بين، هذه كانت مفاوضات من 1970 71 وبدات 92 وقعوا لما الرئيس بوتفليقة لما الرئيس بومدين رحمه الله غارج بيلات واصبح 100% جزائري، يعني لانه حتى فرنسا ما استعملتوش، واتفق مع الملك المغربي على اتفاقيتين. الاتفاقيه الاولى ان ترسيم الحدود، ان الحدود ما بين الجزائر والمغرب هذه هو غارج بيلات تابعه للتراب الجزائري 100%. الاتفاقيه الثانيه انشاء شركه مختلطه جزائريه مغربيه تستثمر في هذا غارج بيلات 50% 50%، والحديد يخرج على ميناء مغرب اللي هو على المحيط. كاين اتفاقيه في الجريده الرسميه، هاكم شفتوها الجريده الرسميه، هو عندي انا هنا مش عارف لاي اتفاقيه دوليه، هاي قدامكم مكتوبه اتفاقيه دوليه مثل ما شفتوها وموجوده وصلت كلمه، ليست سريه، الجريده الرسميه في 1972 متفقين كذا. بومدين الله يرحمه لانه ذكي ربح النقطة اللي ربحها وشنو هي؟ وهي اعتراف الملك المغربي بالحدود. الملك المغربي يعترف رسميا بأن غارج بيلات جزائرية. إذن لا يوجد نزاع حول ماذا؟ لا يوجد نزاع حول الحدود. غارج بيلات تاع الجزائر متفقين.
النزاع وين؟ النزاع في غرج بلاد. كي نخرجوا الحديد في ديك الحاله يقول لك سي محمد احنا متفقين نديروا شركه جزائريه مغربيه ونتقاسموا. واش نتقاسموا؟ نتقاسموا الحديد، ماشي نتقاسموا الحدود الجزائريه، لكن المنتوج نتقاسموه. اذا بومدين قال له كما يقولوا الناس طل شوف الشريعه، مضيت لي الاتفاقيه تاع الحدود. الحسن الثاني كل دائما يبعث الرئيس يقول له ورا الشركه المغربيه اصبر من بعدها راك تشوف مشاكل وكذا. قامت البوليساريو، كي نعطي البوليساريو تسمى بوتفليقه بومدين الله يرحمه لانه ذكي، كان كل عام يعطل. الحسن الثاني يقول يا ودي اصبر العام الجاي رانا ناتين بالبترول وتشوف المشاكل وكذا وصرا صاير وكذا. ومن بعد صارت مشاكل ما بين الجزائر في ما يسمى بامقاله 1 75، امقاله الثانيه 76، وظهور البوليساريو اللي كان يدعمها القذافي رحمه الله، هو الاول اللي كان يدعم بوليساريو. الجزائر كانت ما عندهاش علاقه، كان يدعمهم، ثم اصبحت الجزائر ودخلنا في نزاع مع المغرب. اذا قضيه غرج بلاد انتهت. اتفاقيه دوليه، اتفاقيه دوليه يعترف الملك المغربي ان الاراضي جزائريه 100%، ولا لبس في الموضوع. بومدين ليس من مصلحته يخلط في غرج بلاد، مش حاب يخلط في عجب وزنزل، مش حاب يخلط في الخنز. قال من بعد بومدين كان ذكي لانه لم يفتح ملف غرج بلاد، لانه ربح الحدود تاعي خلاص. اذا الغار جبيلات الحديد تجي الاجيال القادمه بعد 20 30 سنه 40 سنه 100 سنه ربي يسهل. ومات بومدين. جاء بعده شاذلي كلف فريق من الخبراء داروا دراسه، لقاو باللي داروا له دراسه قالوا له باللي ما فيهاش، زائد انه فيه اتفاقيات اختلاف مشاكل وكانت الصراع ما بين الجزائر والمغرب، نساوها. جا زروال ما حوش على الموضوع لانه اصلا كانت فتره تاع ارهاب ومشاكل. جا بوتفليقه هو اللي مضى الاتفاقيه كوزير الخارجيه، او يعرف الملف جيدا. في 2016 تقريبا ولا 2017 نظن، كلف وزير الصناعه في تلك الفتره اللي كان يوسفي او على قيد الحياه، كلف وزير الصناعه يوسفي قال له شوف لنا الموضوع تاع غرج بلاد هذا نشوفوا اذا كان فيه فائده وعلاش لا. يوسفي كلف مكتب دراسات الماني، مكتب دراسات دولي متخصص. جاوا خبراء من المانيا وراحوا شافوا المنطقه وكذا وداروا دراسات وكذا وكذا. قالوا ما فيهاش، انها ليست فيها. قالوا لانه الماده اللي كاينه لا تتوافق المعايير الدوليه وراح تاكلوا ضروسكم، غير اخذتكم منها. بالرغم من انه الالمان مستفادين، جاو هما طامعين عند بالهم اللي يلقاو الحديد نظيف ويستثمروا، لانه يوسفي كما جاب مكتب الدراسات، هذا مكتب الدراسات اللي جابوا الالماني على اساس انه اذا اكتشف يجيب لهم شريك الماني او شريك استرالي او واحد من اي دوله متطوره وندخل معهم في شراكه. الشريك مكتب الدراسات الالماني ما يكذبوش، قالوا دي ما فيهاش. وزير الصناعه يوسفي على قيد الحياه راه موجود، والملف موجود في الصناعه. الوزير الصناعه هذا يقدر يقول له التقرير اللي عند بوتفليقه انه مشروع غرج بلاد مشروع فاشل، انساه. بوتفليقه ليس غبي، كلاس الدوسي قال ماهوش وقته، مادام نخسروا اكثر من اللي نربحوا ما كان له. الان سي تبون شكون اللي عطاه الراي وشكون اللي ريا عليه؟ قال له روح. انا نقول لكم تبون حب يدير الزكاره في المروك، حب يدخلنا معاهم في مشكل. قال لو كان خرجوا الحديد ودزوا معاهم، روحوا خرجوا لنا اتفاقيه 72 وروحوا للتحكيم الدولي وروحوا دزوا معاهم. هل نحن بحاجه الى فتح هذا النتانه؟ هل نحن بحاجه الى اختلاط في عجب وزنزل؟ وش دانا؟ علما وانه اقل من 100 كيلومتر على غرج بلاد توجد قاعده عسكريه اسرائيليه. دوا من عندي نعطيكم هذه احصائيه، نعطيكم هذه معلومات رسميه. قاعده عسكريه مغربيه طبعا، لكن هي اسرائيليه، فيها اسرائيليين. راهم الان يكبروا في القاعده ويوجدوا في القاعده اقل من 100 كيلومتر، على غرج بلاد. يعني بالمنظار يشوفوا. كي نقولوا 100 كيلومتر هذه القاعده الاساسيه، بصح قادرين يتقدموا يولوا 10 كيلومتر على غرج بلاد في الاراضي المغربيه. كش ما تساني كيلومتر كاع نروح لك البساتين العرجه، كاع بساتين العرجه ما بين الجزائر والمغرب، في بساتين العرجه نجيب لك اسرائيل. كش ما تساني ارضي. اذا نحن نستفز. شتو علاش انا قلت لكم كاين كلام مانيش حاب نقوله ويحتموا علينا اننا نقولوه؟ انا الان لا افكر في الجانب الاقتصادي انه زكاره نروح ندير خارج بلاد ونزيد نجيب له الماء من اضرار ونخسر عليه 5 ملاير ونص وكذا، ما فيش فايده. انا اللي راهي مقلقتني انه رانا قاعدين نبروفوكيو وقاعدين نخلطوا في عجب وزنزل ونخلطوا في الخنز، حاجه مخنزه قاعدين نخلطوا فيها. يعني واحد فارغ شغل راح يخلط في الزبل.
واش الدقه سامنه خلط في الزبل. هل غاز بيلات راح يكون فيه فايده مثل الغاز والبترول؟ ابدا، مستحيل. هام خبراء قال لك باللي بعد 50 سنه باش نقدروا نرجعوا 3 ملاير ونص اللي خسرناها. ما تكلمناش على 2 ملاير تاع الماء اللي راح يجيبوا الماء تيندوف اللي باش نقيو الا حبينا نقيو. معناتها لازمنا 70 سنه باش ندخلوا دراهم. انا الان نطرح سؤال: هل الرئيس تبون والخبراء اللي معاهم على بالهم بهذه الاتفاقيه وراهم قاعدين يخلطوا في عجب وزنزل ولا ما على بالهمش؟ واحد يقول لي بزيرك ما على بالهمش، اما لا راهم معناتها راهم ينتحروا. لانه المغرب الان حتى وهي اتفاقيه، يعني ما يشكون نقولوا قال مهمه، ولكن كاين اتفاقيه نضاها بومدين. يا اخي انت جيت تخلط في غرج بلاد. انا بيني وبين بومدين اتفاقيه من 1972 نديروا الشركه مغربيه جزائريه. هاي احنا كنا ساكتين باسكو ما كنتوش تخلطوا في الاخر. انا الان نقول لكم باللي النظام المغربي راه شاد فمه ينتظر حتى تكمل قضيه مليح مليح ويبدا الانتاج الحقيقي، ومن بعد كيخرج لك يقول لك كاين اتفاقيه. خرج لك هذا الاوراق ويقول لك اخويا كاين اتفاقيه، نروح نهضروا. سي محمد تقول له لا لا، يقول لك روحوا للتحكيم الدولي كما دارت لنا شركه بريطانيه وربحت لنا في مليار دولار. هذه ما حكاش عليها حناشي والاعلام الجزائري، ما قالوش باللي بريطانيا شركه بريطانيه نحات السوناطراك مليار دولار في التحكيم الدولي في سويسرا بالقانون. نحاو السروال سبربوحي سوناطراك مليار دولار لانه فيه اتفاقيه دوليه وسوناطراك خرجت عليهم الطريق ربحوهم. علاش تحاولوا تدخلونا نحن في مشاكل نحن في غنى عنها؟ واحد يقول لك بزير انت خواف. يا طحان مانيش خواف، انا قاعد نقول لك كما قال المصري الباب اللي يجيك منه الريح سد واستريح. هذا غرج بيلات لو كان فيه فائده ورايحين نربحوا مباشره بدون خساره اوكي نغمر، نقول لك نروح نقمر معاك وندخلوا يدزوا معاك، بس ما فيش فائده اصلا، ما فيش فائده. اذا لماذا لا نتوقف عند السكك الحديديه حتى لتيندوف؟ غرج بيلات هذا مش محتاجه بور لانستون، مش محتاجه بور لانستون، مش محتاجه مانيش محتاجه، لانه عندنا حديد اجود في تبسع في المنطقه الشرقيه اللي ما عندناش مشاكل مع تونس، ما عندنا مشاكل تاع حدود، ما عندنا اتفاقيه، ما عندنا حتى شيء. هذيك ارضنا 100% والمنجم تاعنا 100% والميناء العنابه 100%، ما عندنا حتى مشكل. انا على بها سالتكم اخر مره قلت لكم انا حاب نفهم لماذا تبون يركز على غرج بيلات اللي ما فيه حتى فايده ومخلي تبسع اللي فيه فايده، فيه الحديد وفيه الفوسفات وفيه كل شيء مخليه وشيء يخلط في عجبوز. انا حاب نفهم، اعطيني عقلك عقل تبون، اعطيني مخ تبون يقنعني، اعطيني واحد اللي يروح يسال تبون يقول علاش تخلط في عجبوز زنزل. وكي نهضروا هذه الهضره يقول لك هذو عملاء وضد المصلحه العليا للوطن وضد. يا عبد ربي نهضروا في القانون، نهضروا في قراءه سياسيه واقتصاديه واستراتيجيه وامنيه واستخباراتيه. قواعد اسرائيليه على مرمى حجر من غرج بلاد، قواعد اسرائيليه، قواعد اسرائيليه ماهيش مغربيه، اسرائيليه. فهمتوا؟ وعلاش انا قاعد نقول لكم باللي خطونا من الخنز، ما فيش فايده. لو كان في فايده اوكي، يعني تبون قافز اكثر من بوتفليقه وقافز اكثر من الشاذلي وقافز اكثر من زروال وقافز اكثر من بومدين، يعني هو المخيط على المخيط؟ للاسف لا. ممكن هو الانتحاري، ممكن هو الصدام، ممكن هو اللي ضربها في نقص واحد، ممكن، او مكلف بمهمه، او مكلف بمهمه. هذه يا اما السيد صادم وما عبوش بربع كاع وراي رايحه، يا اما على بال وراه رايح ومكلف بمهمه، قال ايه هاي مهمه تاعي نحوس نشعل النار، نحوس نخرب الهوادي. هذا ما سنعرفه في الايام القادمه.